شكون غادي يركب اول مرة في الطيارة؟ انا. I hope you're doing good. اول حاجة غيبان لكم صوتي مبدل لحقاش صوتي مشى ليا دابا تقريبا واحد 2 semaines، ويلا دابا بدا كيرجع مع la clim مع البرد، وكنت مرضت بزاف. سالينا القراية. We're traveling now. So welcome guys to my traveling series episode 1. وكيف ما سمعتوا في الاول، هذه اول مرة في حياتي غادي نركب في الطيارة، وما تخافوش ما غاديش نمشي شي بلاصة اللي بعيدة بزاف، غادي نبقاو غير في المغرب، نسالوا المغرب بعدا وعاد ديك الساعة يحن الله برا غادي نمشيو لتغازو. اول حاجة غادي نبان لكم طالقه عليكم زيني لحقاش باقي يلاه قاديت شعري and everything، و I did my nails, they look so cute. عرفتو guys جاو بحال pearls، جاو كيبريو. So كيف ما قلت لكم guys، غدا عندي ال vol مع 8 ديال الصباح، خصني نكون في المطار مع 6. ما غاديش نمشي بوحدي لتغازوت. بلاتي نشرح لكم بعدا ال concept ديال هادشي كامل اللي غادي يكون هاد الايامات. غادي نمشي guys in a girls trip مع Maybelline. Maybelline guys غادي نديونا لتغازوت، غادي ندوزو تما 3 jours، غادي ندوزو الجمعة والسبت والحد الصباح غادي نرجعو. And I'm vlogging this for you guys لحقاش غادي نمشيو لواحد ال festival تما، وغتكون اول مرة في حياتي غادي نحضر لشي festival. ثاني غتقول لي سناء فين كانوا سادين عليك؟ سالينا القراية بعد نقدروا نديروا داكشي اللي بغينا، نقدروا نمشيو لل festival، نقدروا نسافروا، نقدروا نديروا كاع داكشي اللي بغينا. يا guys غادي نمشيو لتغازوت غدا مع الصباح. Good morning. سلام. عافاك واحد ice Nutella extra vanille. هادي 6:15 وخصنا نكونوا في المطار مع 6:30. حنا باقيين يلاه كناخذوا دابا قهوة، ما درنا لا ميك اب لا skin care لا حتى شي حاجة، حتى نكونوا غاديين في الطريق. عاد guys غادي ندير داكشي كامل، هزيت معايا كاع داكشي ديالي في هاد الصاك. ف yeah guys دابا يبان لكم دابا اننا ناشفة، ولكن خرجنا معطلين لحقاش اصلا فقنا واحد شوية معطلين. ف عافاك واحد allongé. شكرا. I was a king under your control, and I... Okay by the way guys غادي نبان لكم ناشفة، ولكن دابا واحد شوية غادي ندير my skin care، غادي ندير sunscreen وغادي ندير ميك اب. هدايا امينه. انا normalement ما جيتش حدا الشرجم، ولكن هرفت على واحد البنت 8 زايره خدمت. يلاه عليها ولا جاني غدا. سادتي وسادتي، أسعد الله votre sécurité pendant le décollage et l'atterrissage. Tous les appareils électroniques portatifs et radio-émetteurs doivent être éteints et rangés dans les coffres à bagages. Ils peuvent être utilisés pendant la croisière en mode avion. أهلا بكم على متن هذه الرحلة. Madame, Monsieur, bonjour et bienvenue à bord. على التعبئة الموجودة أمامك. كلشي لابسين. Inside your mind, my dear. Terrified of getting over you. You always let me know. You always let me go my way. This guys is our room. عندنا هنا double bed، غادي نكون انا وامينه هنايا. Then عندنا جلسه تما، TV، espace بحال هكا صغيور مع some goodies. عندنا هنا تاني une vue على la piscine. امينه مسكينه كتسناني تما حتى نصور ندير لكم ال tour. Voilà les valises ديالنا. كنجو هنا كنلقاو bathroom، حمام كبير بحال هكا. عندنا مراية هنا فين نصور لكم my get ready with me. واخر حاجة عندنا وهي douche. It's so cute. Yeah guys, this is our room. It's so beautiful. So guys، باقي الله دخلنا دابا، عجبني نحس بالعيا بزاف. غالبا دابا غادي نشدو، غادي نخوي la valise ديالي ونحط كل حاجة في بلاصتها، نحط الميك اب في بلاصتو، نستف كل حاجة في بلاصتها. غادي ندخل ندوش. Then guys, we're going to get ready لحقاش خصنا ثلاثة ننزلوا باش نتغداو مع ال team. ف yeah. This is my outfit. لبست بحال هكا top غالي مع سروال بيض، ودابا غادي نمشيو نتغداو. يلا دخلنا guys دابا la chambre، بغيت نوريكم اشنو لقيت. This is so cute. عندنا this cute little bag، هادي غادي نحتاجها هاد الصيف. فيها هنا some goodies، كاينه واحد الفوطه لداخل. ودابا غادي نحلو this one. المهم انا عجبتني سميتي مكتوبة هنا. هذه هي اكثر حاجة غادي نحتاجها هاد la période. هذه اصلا غادي نحتاجها guys باش نديرها في ال festival في العشيه، لحقاش ال vibe اللي خصنا نمشيو عليه وهو الابيض and pink. ودابا واحد شوية غادي نوجدو باش نخرجوا لل festival. Anyways, we're back guys. غادي نستقد قد وباقي ما درنا حتى شي حاجة. Déjà guys باقي غادي نبوكلي شعري، باقي غادي نلبس، باغي ندير get ready معكم في انستغرام. فالناس اللي معليش في انستغرام راه كندير get ready with me تما. بزاف كيسولوني على ال boucleur ديالي، كنت بينتو داك النهار. هذا guys اللي كندير سميتو براون، كنت خديتو من Electroplanet بشي 600 درهم ولا ما عرفت 700 درهم. وخديت هاد اللعيبة اللي كتكون فيه غليظة لحقاش les boucles كيجيو غلاظ. This one عندي واحد ديال L'Oréal زويون ولكن ما جبتوش معايا، نسيتو لحقاش اصلا guys كان عندنا الحق الطيارة غير 10 كيلو فما هزيتش كلشي. By the way guys، ما عرفتش لكم ال experience في الطيارة، it was so much fun. كيفاش جيت؟ كنت خلعت ولا لا؟ لا شوية شجاعة صاحبي. دخلت بزاف في الطريق هنا لتغازو، واصلا ما كناش فاطرين الصباح حتى جينا لوطيل عاد فطرنا. كيف ما قلت لكم من ديما انا كنت كنقول لكم راه une fois غادي نسالي القراية، une fois غادي ناخذ الماستر، غادي نبدا نسافر. Mais زعما انا راه دايرة like plan باش غادي نمشي برا، ولكن من ديما كنت كنقول يا سيدي ربي زعما نجرب traveling وندخل المطار ونجرب بحال هكا نركب في الطيارة bien avant ما نسافر برا. وغالبا كنت غادي نسافر برا غادي نسافر بوحدي، ماشي ما نقدرش زعما نديرها، غير هي غادي نكون stressée. واش فهمتي؟ نبقى فين مشيتي اول مرة؟ اول مرة مشيت لميلون ال bateau tranquille صاحبي. لا ولكن مشيت لميلون اول مرة، مشيت لميلون الطيارة وحسيت بالدوخه، جاتني الدوخه mais ماشي بزاف. غادي نلبس واحد اللبسه هاد 3 ايام، عندي واحد ثلاثة ديال ال dresses اللي غادي نلبسهم super cute. And let me tell you guys، غدا غادي ندير اول تبحيره في هاد الصيف. غدا غادي نفيقوا بكري ان شاء الله، غنفيقوا تقريبا مع ديك 5:30 ديال الصباح وغادي نمشيو نعوموا. عرفتوا انا ديك العومه الاولى اللي باغي نديرها في البحر، باغي هكا يضربني داك الماء ديال البحر، عرفتي راه كتحيد الامراض وكتحيد شحال من حاجة. غدا ان شاء الله غادي نفيقوا بكري، فخصنا اليوم نعسوا بكري. عرفتي راه كنبقاو نقولوا غنعسوا بكري، الزبر اللي غنعسوا بكري. انتم داخلين حتى لوحده الليل باينة. لا ولكن vraiment خصنا نعسوا بكري، لكن غادي نفيقوا من 5. عرفتوا vraiment كنت باغا نخرج وندور في تغازو، اشنو كاين الوسط انا عمرني ما جيت، واخا كنت ساكنة في اكادير، c'est vrai في المدينة القديمة وداك الشيء. باقي غادي نرجع واقيلا لتغازوت في شهر 9 I guess. ديك الساعة I can vlog المدينة وداكشي كامل. شوفوا معايا الشارع شحال كيبان cute. باقي غادي نحل ال boucles، ما غاديش نخليهم بحال هكا، ولكن for the moment غادي يبقاو like this. غادي غير نجمعهم بشي مقيطات بحال هكا. المهم غادي نمشي نلبس ندير makeup and everything. This is the hair, this is the makeup. دابا غنوريكم my outfit. عندي واحد الخويط هنا خارج خصني نقطعو بالمقص. دابا guys امينه كتقاد راسها باش نخرجوا، خصنا 8 نكونوا مجموعين كاملين بينا باش نمشيو لل festival. دابا guys غادي لل festival. guys ما عرفتش واش كتسمعوني ولا لا، ولكن انا خديت fries وامينه خدات هادو خضرين. انا ما كناكلش هادشي. شيماء اختي bye bye. On va remonter le temps un petit peu. Continue de réfléchir. خديت guys brownies ولكن ما زوينينش. Confortable بزاف. Good morning guys، هي 7:30 ديال الصباح ودابا ما غادي نديرو حتى شي حاجة من غير اننا غادي نمشيو نعومو. و by the way غادي نمشيو نعومو في البحر لحقاش هي اول تبحيره غنتبحر هاد الصيف. ف guys غادي نمشيو للبحر، من بعد غادي نفطرو، من بعد نمشيو لل piscine. Good morning guys، دابا هو فاش كنقول لكم good morning ديال بصح. قبل ما غادي نمشيو نعومو غادي ندير اهم حاجة، ما غادي ندير لا skin care لا حتى شي حاجة، sauf que غادي ندير sunscreen لحقاش هي اهم حاجة خصني نديرها هاد الصباح. And by the way I use this one ديال Eucerin. الا كنتو كتعرفوني guys غتعرفوا بلي I have a lot of products وكنجرب بزاف ديال les produits، وخصوصا في sunscreens ما خليت ما جربت اي sunscreen كنديرها كتعصبني لحقاش فاش كنديرهم ما كينشفوش دغيا. فهادي guys كتجيني بحال primer دغيا كتنشف، و à part على هادشي كامل ما كتخليش الوجه مزيت. I use this one guys، هادي ديال جميع انواع البشرة ديالك كيف ما كانت la peau ديالك كتقدري ديري this one. غنخلي لكم لا بغيتو ديروا لها screenshot، و déjà مكتوبة فيها هنا tout type de peau SPF 50. هادي ديال Eucerin كيف ما قلت لكم كاع انواع ديال البشرة كيف ما كانت la peau ديالك ناشفة مزيته مخلطه، et en plus de ça hyper fluide. واحد الحاجة اخرى ثاني ما كنحملهاش في sunscreens وهي فاش كتولي مجيره، فاش كتخلي لكم وجهكم مجير. Alors que هادي دابا غادي نديرها على وجهي غنبلانديها، تشوفوني درت بزاف لحقاش نازله نوع. دابا l'étape الثانية اللي غادي نديروها هي للشعر. غتشدوا شي démêleur اولا ماسك ديال الشعر كيف ما بغا يكون، وغادي تدهنوا به شعركم قبل ما تمشيو تعوموا. دابا بحال دابا فاش كتغطسوا كيشرب داك الماء المالح وكيقدر شعركم يتهرس. Par contre ديروا شي ماسك اولا شي حاجة شعركم قبل ما تمشيو تعوموا، soit في ال piscine soit في البحر، حتى فاش تعوموا يبقى داك l'effet ديالو زويون. هي صوفي تاني حلفي بالله. خصني نهضر بشوية لحقاش guys صوتي بدا كيمشي. الصباح درنا احسن عومه، هما déjà كيقول لك العومه ديال الصباح كتحيد المرض. المهم guys we're getting ready باش نمشيو ال festival. هذا النهار الثاني غادي يكون اليوم داجو. ما عرفتش واش بان لكم داكشي البارح، ما نقدرش نهضر معكم déjà اصلا البارح لحقاش كانت الدنيا hyper عامرة وكان الصداع، ولكن we had fun، كلينا نشطنا رجعنا ال festival ورجعنا مع ديك 11 بحال هكاك، رجعنا 11 ولا 11 ونص. ديري ليا داري شوية صاحبتي، لا وجهي دابا كنقادو وجهنا وداكشي كامل باش غادي خصنا نخرجوا بعدا نتعشاو. كاين العشاء مع 8، من مورا العشاء غادي نمشيو لل festival مع ديك 9:15. المهم كنديرو دابا primer هذا ديال ميل Too Faced concealer، كنديرو في light beige، هذا هو اللي كيجي معايا دابا مع الصيف وداكشي كامل. en plus de ça اصلا انا كندير لاحظتوها كندير bronzer بزاف، كنصمر راسي بزاف. beauty blender كنرش عليها fixateur، اي fixateur كاين رخيص رشو على beauty blender عاد بلانديو به concealer باش كيتبت كثر. By the way guys غدا عندنا ال vol مع 10 ديال الصباح، دابا ان شاء الله الصباح غادي خصنا نرجعوا. دابا راجعين للدار. عرفتي حيت كيفاش كتبان لي، شوفوا وجهي، عرفتي وجهي كيفاش كيبان. شيماء say hi. Hi سخفانين، فينا ال mood ديال الجوع، عرفتي فين ال mood ديال الجوع، نوقفوا ناكلوا شي حاجة.